بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أحبائي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، في فيديو جديد وحلقة جديدة للتوعية والإرشاد بإذن الله رب العالمين. معكم الحكيم عيادة عبد الحفيظ من الجزائر، من ولاية عنابة. إذا اليوم إن شاء الله راح نبين واحد الظاهرة منتشرة انتشار رهيب كبير ياسر في الناس، وهي شراء الأدوية من عند الصيدلية بدون وصفة طبية. راح أشير إلى دواء من بين الأدوية اللي تشترى، وهو دواء مضاد للسعال. كملحوظة أن السعال ليس مرض، السعال هو عرض، معناتها عبارة عن إشارة من الجسم، وهو وسيلة دفاع للجسم ضد مرض معين أو جسم غريب. كي يدخل جسم غريب، مثلا فيروسات، بكتيريا، يكثر البلغم على مستوى الصدر، على مستوى الحنجرة، دخان، غبار، هذه كل الجسم تاع الإنسان يستعمل الكحة للدفاع باه يخرج تلك الأجسام الغريبة. سبحان الله، حنايا من العلم ياسر، شعب ثقافة تاع الشعب انه مباشرة عند ظهور السعال يذهب الى الصيدلية لشراء هذا المضاد للسعال. دوك نرجعوا للسعال، المضاد للسعال للدواء. حنفسر لكم لماذا الجسم يقوم بالسعال. شوف، كاين اصابات تؤدي الى السعال، كاين اصابة فيروسية مثل الانفلونزا، مثلا كاين اصابات بكتيريه مثلا السل، لا عافاكم الله، مثلا التهاب الحنجره، التهاب الشعب الصدريه، التهاب القصبات الهوائيه، هذه الاصابات البكتيريه. كاين اصابات الحساسيه مثل الربو مثلا، كاين التدخين اللي يدخن. هذا كل السعال يعمل على مقاومه هذه الامراض. اذا احنا الشعب الكريم اللي حاط روحه فاهم، يعني خاصة الآباء اللي يشريوا الأدوية مسكنات السعال، مضاد السعال لأبنائهم، يروحوا للصيدلية. الكارثة الكبرى يلقاو يا إما صيدلي، يعني وفي غالب الأحيان ما يكونش صيدلي في الصيدلية، يكون بائع في الصيدلية يعطيه مضاد سعال. شوف، مضادات السعال كاين اثنين، مش كاين مضاد السعال وكاين مرطب السعال. صح، مضاد السعال هو هذا يستعمل للكحة الجافة، السعال الجاف الذي ليس فيه مخرجات، يعني مخاط. هذا كحة جافة. كاين سعال ضد هذه الكحة، وكاين الكحة أو السعال الطري اللي يخرج المخاط، سواء كان مخاط أبيض في الحساسية أو مخاط أصفر أو أخضر في الإصابات البكتيرية. دونك هذا السعال الرطب اللي يكون فيه مخاط، هذا عنده نوع آخر من المشروب، هو مشروب يعمل على ترطيب أكثر وإخراج هذه المخاط. الآن سبحان الله، كيف أنت تذهب إلى شراء مشروب ضد السعال سواء كان جاف ولا مخرج المخاط وأنت لا تعرف الأسباب؟ العلاج لا يكون بأنك تشرب محلول سعال لتتخلص من السعال. أنت إذا تخلصت من السعال لم تتخلص من البكتيريا، لم تتخلص من الفيروس، لم تتخلص من مرض السل، عافاكم الله. إذا كان ما عنده مرض السل وهو يشرب في مشروب تاع ضد السعال. إذا تخيلوا معي أنه إنسان عنده كحة جافة، وهذه الكحة ناتجة من مرض السل، وهو يشرب في مشروب تاع ضد السعال. وش راح يكون الموقف تاعو؟ راح تتفاقم الحال. تخيلوا معي انه الانسان هذا عنده اصابه بكتيريه، عنده ميكروب، عنده بكتيريا على مستوى الصدر، وهو يشرب مضاد ضد السعال، معناتها ما يخليش الجسم تاع الانسان يخرج هذيك البلغم اللي فيه البكتيريا. دونك راح يخلاها محبوسه في جسمه، في الرئتين، يعني راح تتفاقم الحاله سوءا، وخاصه عند الاطفال الصغار تؤدي حتى الى الوفاه. شفتوا الخطوره تاع انه الانسان يروح يشتري مشروب تاع مضاد ضد السعال وهو لا يعلم، هو ما يعالج. يا اخي، مش انت اللي تفتش، اذهب للطبيب يحدد لك الاسباب، يعالج لك الاسباب، تروح الكحه باذن الله. اذا ننصح اخواني انهم يبطلوا العاده السيئه هذه، انهم يشتريوا مشروب ولا محلول ضد السعال. هذه من جهة. من جهة ثانية يقدروا يستعينوا ببعض الأمور، يعني اللي مفيدة في هذه الأمور هذه. يعني قادر مثلا الإنسان يخلط عسل مع الليمون، ماء دافئ، يشرب
في الصباح قبل على الريق ولا قبل الاكل، قبل الغداء وقبل العشاء 3 خطرات. هذا نافع للسعال. قادر يشرب كذلك محلول العسل وماء دافئ مع البصل قبل 3 مرات قبل الاكل، ينفع. هذه كل امور تنفع. يعني في انا كطبيب صدقوني، يعني في نادرا ونكتب الادويه هذه، نادرا، لانها ما عندهاش فائده يعني طبيه يعني كبيره، يعني في بعض الحالات فقط. نصيحه اخيره لاخواني للصيادله ولا اللي يعملوا في الصيدليات، يا اخي والله راك تحاسب. تخيل سبحان الله العلي العظيم، تجيك انسان هو جاهل ولا جاهل بامره ولا غير مبالي بحالته، يجي يطلب منك محلول ضد السعال. انت كصيدلي ولا كبائع في الصيدليه تبيع له هذا، سبحان الله علاه تبيع له؟ يعني تربح بضعه دراهم، ولكن ما انت لا تعلم انك بهذه الطريقه راح تقضي على انسان، ولا راح تفاقم حاله انسان، ولا راح تخلي الانسان هذاك يدخل يعني الله اعلم به وش الحاله تاعو. سبحان الله، يعني تطمئن للدرهم او الدينار الذي تضعه في جيبك وانت لا تعلم بأن المحلول ذاك قادر يفاقم حاله انسان، ولا راح يدخلوا في امور يعني لا يحمد عقباها. عن بالكم باللي كاين محلول مضاد للسعال فيه لاكوديين. هذه الماده الكوديين هذه ممنوعه على مرضى الربو. يعني لو انسان عنده الربو يروح للصيدليه يقول له اعطيني محلول ضد السعال، يعطيه محلول فيه الكوديين. الكوديين هذه ماده تؤثر على الجمله العصبيه مباشره، تعمل على احداث مضاعفات لمرضى الربو. شكون يعرفها؟ يعرفها البائع اللي في الصيدليه، يعرفها غير الطبيب. يعني ننصح كنصيحه، والله كنصيحه، لا استهدف لا صيادله ولا بائع الصيدله، كنصيحه يا اخي الكريم، والله كلنا سنحاسب، حتى انا الطبيب سنحاسب. انا ساحاسب، يعني الخطا ساحاسب امام الله سبحانه. انت وسيل خطا. هذه رساله موجهه للناس اللي الصيادله ولا البائعين اللي قاعدين يبيعوا بدون وصفه طبيه. اتق الله راك تحاسب. قادر هذاك يعني تبيع دواء قادر يؤدي الى وفاه انسان لا قدر الله بمضاعفات. هذه كنصيحه في اخر الفيديو ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.